احنا ندرس ندرس بس حاله واحدة عندنا مدمرتنا. تفضلي. ايه مدمرتنا الطلاب، انه الاهل 50% مصفوش على الاهل. 50% شنو؟ نعم، دمروا ابنائهم الاهل. ها الاهل هم سبب تدمير ابنائهم؟ نعم. شلون؟ 50%. شلون ليش؟ يراقبون ابنهم، الطالب يجينا عيونه حمراء ونايم على الرحلة. صح. ليش كنت سهران؟ صح. يابا انتبه وياي حبيبي، انتبه وياي، امي انتبه وياي. انا امي مخليت لي مدرسه، ما انتبه انا بالامتحان، امي مخليت لي مدرسه. شلون يصير؟ يعني هو يقول لك، يعني يقول لك بصريح العبارة، يقول لك يعني يقولوا لك انه اهلنا مخلينا مدرسين. اهلنا مخلينا مدرس، انا ما اريد، انا بعدين بالامتحان اروح يم المدرسة، اجي من الامتحان، اجي من المدرسة اروح امتحان، يجيني عيونه حمراء نايم، لا اهله يداروا يباون عليه. بس ست جنان هذا يعني هذه جزئية، يعني حاله مو الكل هيجي، صح؟ لا اغلب انا اغلب. انت اكيد أغلب. يعني انت مدرسه وقاعدة تشوفي الاهل، يعني الاهل هجوم مو طبيعي على المدرسين. طيب يعني انتم ما تدرسون، انتم ما تسوون، انتم هيك، انتم هيك. طيب ست جنان خلينا نتكلم بصراحة، انت مدرسه. نعم. انت نعم. ممكن انه الحمد لله قاعد تقدمين المواد بكل امانه وقاعد تحاولين انه تقربين الفكرة للطلاب، لكن بنفس نعم. الوقت اكو نماذج اخرى واكو مدرسين اخرين ما يتعاملون بهذه الطريقة، او لا اصلا لا اغلب، صدق اغلب المدرسين هم دا يريدون ينطون المادة، هم دا يريدون يدرسون. زين وموضوع الخصوصي ست جنان، انت ماخذه خصوص، عندك خصوصي لو لا؟ لا ما اخذ خصوصي اني. مو المادة مالتك انت مو رياضيات تدرسين؟ نعم بس ما اخذ خصوصي. ليش ما اخذ خصوصي؟ ليش ما تاخذ اقول هذا ما اريد، لان هم نفسهم طلابي راح يجوني نفسهم، انا ما اريد اقول حرام علي الدرجة اعطيها بحقي. هسه انت تقولين حرام علي ما اخذ خصوصي، بس اكو غيرك ما يقول حرام، واكو مدرسين خصوصيين هواي. اكو محتاجين ما بيها شيء، بس مو اخذ مرحلتي ولا اخذ طلابي، مستحيل هذا اسوي. يعني انت تقدرين تاخذين خصوصي بس مو مرحلتك. مو مرحلتي ما يخالف، لكن ابد ما اخذ مرحلتي. انا مثل اظلم طالب الدرجة، اقول اخاف يشوفها واطئ، يشوفها يعني هيك انه جاي يمي يدخل خصوصي والله اريد اساعده، لا اخذ غير مراحل ما يخالف. يعني تاخذين غير مراحل او غير مدارس بس مو نفس المرحلة او مو نفس مو نفس مرحلتي، مستحيل، وحتى بالقانون ممنوع. بالقانون ممنوع. جيد. ممنوع مراحلنا ناخذها. جيد. وانت وصلتي فكرة، وصلتي جانب اخر. نعم. 90% الاهل يخلون ولدهم يسهرون لثلاثة، يجينا نعم. الطالب مطفي وعيونه حمر، ما يدرون بيه، ما يدرون.